شنو لازمني باش ننجح في حياتي وال business؟ ديما ال démarrage نتاع كل شيء تبدا بال planification. واذا كان هذه juste remarque بسيطه، معناها اذا كانك ما تنجمش تحقق الحاجات اللي تعمل فيهم، مثلا حبيت تطيح في البوا، حبيت تمشي لل salle de sport وتعمل sport معين، حبيت تعمل chiffre معين في business وما خلطتش، مهما كان شنو عملت في الوسط، راك ما تعرفش ت planifier. ماهيش المشكلة يمكن l'objectif صعيب ولا غيره، non، انت ما تعرفش ت planifier، ما تعرفش تخطط. هذاك علاش réellement مهارة التخطيط من الحاجات اللي مهمة على الاخر. اذا ما تعرفش تخطط فصعيب ياسر ت avancer vers اي objectif كان، خاطر التخطيط لازم des étapes، معناها علم كامل. معناها tout simplement اذا ما تعرفش تحط les objectifs، les priorités نتاعهم، ما تعرفش هكا تقسم l'énergie نتاعك، ما تعرفش ت adapter les objectifs l'énergie نتاعك. donc en général تبدا بال planification، تقرا برشا، خاصة باش تعبي النقص في مجالات معينة اللي حاجتك بيهم، وزاد باش تبقى update، ت réseauter، وديما ال passage à l'action en général.